بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا فوقهم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه فيها وإنا على ذهاب به لقادرون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما وعليها وعلى الفلك تحملون. ولقد
فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ولا